أبز حز ساعات سي عفت جرايز جبر له نجارات بتلي عبدك أنستيو بتعمي أتقف عسي نجدد يحضر له نحدة تحلف مو نحدة يمسء نحدة تحلف مو نحدة يمسء أزو قفعتات زيغة بمن تعيو دوزبل سلام كوراتن فتواتن نجانالي بيتسب همين أهم ديك عبيتواي دحنا دهم أنا سلامية نسخاتم دما سلام كتخونو أن نتمنه لذا channel زي أحد تسخونهم شير لايك سبسكرايب مبار بيتسخونو بيتسوي زخونهم دما لايك شر ناغورهم كتعتو بتحت النحاتي لو ما عنتسي زور وركبل عبقص فيسبوكات لروحو هو حنت حفتنا مس آيا بتعم سو حازينو مالتو إذا حفتنا زيا اسكي نشتن صحفت النيا لا أقبلكم يا كنولهم مالتو الشيك أسهنت تبهال تمهاريت كلا حدار جرا سب آيا بتدقاقمي يوقع سلازي نبرا شدشتا جزينا بدع تمليسا شدشتا جزي دما بعركن بشماقلتاتين ناب متقعا تمليسا قسانت حراس خوينا نهيوتي يسقئيه بمبال مس عدا ايا نيرا كرستنا مس بس حقين حزون شماقلتات كرستنانا تحلفو إيلوم كملسوا مس يوم عد ما قالي ناتوقعت ايتنبرن ايتملسن يبلا شماقلتات جين لمينوم يوسدوا قسانت عب صباح كرستنا بفاس تقتلوا بطعمي الحزن أحواتي بطعمي مالتو إذا حفتنا زيا حراس خوينا لابنا أخيدا لابنا أمس خدت أسكا حكي حقيقي أخو حراس خوينا أبي وتي فريح حقيقي أخو إلا عندنا لنا أتناقرا شدشتا جزية من ملاس مالت العد ولادي خبيديو بطعم سلالك أنا نقاي شدشتا جزية تمليسا ترديخمني مستعراي ليلة موليسو شوف لي ولا من أتخد ليلة مليسات مسي ليلة مليسة همزي زنا عدنا حمرة سبعات فولت وقفت هي وتخمان نمسب ليلة خاصة زي بالقا نعدنا سبخة هاي بالمسيلكم حدار خندق بقى تسو كويو انتم شماقلتات ولا كويو همزي دقبري حدار كويو صبو حدا نيرخا خلتا نيرخا سلسة تخون حدار المسل أي جني بقى ولدنا مالفيو ولدنا قوم يمزونو بصروتو حبرة تسمنا هذه شدش تجزية من ملاس بتعم يخبيج أنا بحراسة خوينا خيدا عالسو النتي أسكي أيين يوهم إذا ودزي ولك أثلن لك هون كخن سلازي بتعم سلالس قل له أو هيوتي حراس مسيلو قاسللي خاور خلو عندنا دمك مسيلا خيدا لمنا ياو شماقلتات هون كرستنا كتحلف إلو موسيلو شماقلتات مالتو هام صباح تكون لكرستنا خيدا ياو بفاس قطقيتو قاتلوا مالتو بتعم الحزن بتعم كامت أن لحلف الحزن عاوز الحلف جود بتلي أبزح الساعة عبدك نستيزلو إنها بقاسة بقى ناقدر إلى حدر لحواتي تعينا نقوله اسكي حدر مالت سنتي مالتو حدر سي أو حدا جزا خوين غا كتتحساسب كتولد كتزمد أو حدا جزا كتقمت دي هنا أي حدر سؤالها كتفلس كتجفلق أمو قاس قدامي نجرت والعام دختي مي واضح له قال أي نجر دمو لبعلا ساي نجر دمو ولادي تخزين سو ولادي سي تقلع حاول نابله عواو انجيران أنا بتعمي أونت كاملك أسيت العيلون جو بتعمي إيه بخي حواتي تو أنا نجر الحزن أتقلع عواو إن خوينو حاول نابله كتنا جور خبيدي بقى بتعمل ندعي شؤول تغير عدنا شؤول مالتيو عزل حلفه جوون مرعو تقانتيبن جوون دم قانتيهم لا بحر طليقومون جوون دم ساسي تحريدهم ابز بقدم ياكل تورح ثلاث تورح جبر ريهم يهم خلت حوات لنقوم تشوفليقوم ارمادي صقيتهم حديقوم لنا قالوا ولادي تخا تشعن تورحي او هذا قفتت الى 4 عامت كابدلو كحيقات لي فليتي كل جزيه سلنات قال تحسب ولادي قتيلهم عبر ما دي تشوفلقهم حديهم مالتو لولادتو لا وليدا لاتهم كتباصحو كاس اندي نجر مسوات خفيله مالتو سلازي بتعمي الحزن حواتي عزل حلفه قفعتي دق انستي معات مويتن فتحي نتهاله عبيني افتح التفرد ايتوانا نجر عبيني افتح التفرده ناي حافتنا ناي قسانت لو معانتي مويتانيا دحس واحد سلسته صحقه فتح لي تراخبه بقى سلازي نبعث الى حدر لحواتي على تيك توك يكون على فيسبوك يكون على يوتيوب يكون لغنهم هو شاركوا ورو
بسرو زيسي فتح كوردن يو ليلة صباح لحنتي كتسعويا እንግዲህ ሰብ ካሰብ ደይበልጽ እዩ ኩሉ ወድ ሻዕን ተወርሑ እዩ ስለዚ ናይ መን ኾን ይኾን ጽባሕኸ ዒጻ እንድሕር መፍትሒ ለይተፈጠሩ ይትዋና ነገር እንድሕር መፍትሒ ለይተፈጠሩ ሲ ናይ መን ኾን ይኾን ጽባሕ ጣዕሚ ልሕዝን ኣሕዋተይ እንድዒ ሎምሲ ካብ ስደት ተመሊስኻ ዓድኻ ቀሲንኻ ልትነብር እንደገና ድማ ሓዳር ክትገብር ወላ ሓንቲ ይርአየካ ብስሩ እንድሕር ደኣሞ ልጭፍለቕ ልሕረድ ካልኣይ ነገር ብዙሕ ነገር እንድሕር ኣብ ህይወተይ ልውዕል ነሲ ታይሎ ይሓዳርማ ታይሎ ይሓዳር ሓዳር ኮ ቀሲነ ክነብረሉ ምስ ውላደይ ቀሲነ ክነብረሉ ምስ በዓል ሓዳረይ ተማሳሲለ ተሰሓይቀ ተጫዊተ ኣለኻዶ እኒእኽዶ ይህን ሚሄ እናበልካ ሓደ ሓሳብካ ተቃየርካ ኣብ ሓደ ገዛ ትነብረሉ ሓዳር እዚ ይባሃል ሓዳር ከምዚ እዩ ስለዚ ንጎት ወፅእ መቋዕቲ ምሸት መፅእ መቋዕቲ ዋይ ካልኣይ ነገር ድማ ምሕረርቲ ትውስኸሉ ለለ ትቕተል ካፍታ ዓለም ትፍለ እዚ ሓዳር ይባሃል ኣሕዋተይ ልኾነ ነገር ኣቲና ኣሎ ኣብ ትግራይ ብስሩ ሕማቕ ሰይጣን ማለት እዩ ካብ ሕማቕ መዓልቲ ካብ ስሑት መዓልቲ ተውዕለኒ ጎይታ እዩ ዝበሃል ኣሕዋተይ ብጣዕሚ ልሕዝን እውነት ብጣዕሚ ስለልሓዘኹን ላብዚ ዘርጊሐያ እኒኹ ብጣዕሚ ሓዚነ ምክንያቱ ንጎተ ልዒለ መደቀስየሲ ርእያ ኣብዚ ፌስቡክ ተዘርጊሑ ማለት እዩ ወይ ለለዶ ሓምዚኒዮ ለለዶ ጀሚሩ ለሲ ብጣዕሚ ተስቃቅየ በቃ ነፍሲ ለለዶ ጀሚሩ ዳሕና እንዲና ነርና ኣብዘን 3 ወርሒ እዚአን ተዓሪፉ ነይሩ እዩ ለይሞተ ሰብ ኣይውዕሊ ብኻሊእ ሞት ግን ኣፍቱ ናይ ምሕረት ዘሎ ኣፍቱ ናይ ቅትለት ዘሎ ኣፍቱ ናይ ሰብኣይ ሰበይቲ ዘሎ ኣረኣያ ግን ንሽተን ዓሪፍና ነርና ማለት እዩ ሕዚ ግን ያው ከምቲ ትርእይዎ ኣለኹም ለለ ተጀሚሩ እኒኦ ናብኣሰ እናገደደ ስለልሓድርሎ ብጣዕሚ እዩ ልሕዝን ኣሕዋተይ ብጣዕሚ ማለት እዩ ስለዚ ሸርግዎ ያው ለሓፍትና መንግስቲ ሰማይ የዋርሳ ልናኣ ለቤተሰባ ለኩሎም ውን ጽንዓት ያውኹም ክብል ይፎቲ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና እዚኣ ትመስል ነራ ብኻሊእ ቪድዮ እስካ ኣካል መጽእ ሰሰናይ ደቂ ዓበይቲ ዋየ ዘን ኩለን ኣሕዋትና ዝሞታ ከዓ ፍትሒ እንድሕር ለይተፈጠሮ ምንም ለውጢ ኣይመጽእ ስለዚ ፍትሒ ዘን ደቂ ኣንስትዮ ወሪድዎን ስለንታይ ልገበራ እየን ንሕረዳ ስለንታይ ልበደል እየን ንሕረዳ ልጭፍለቓ ስለዚ ያው ኣብዚ ወዲ ኣለኹ ባይ ባይ